تزين قدنا على الصبر والدنيا على حالها، رغم التعب والمواجع والعانى والوهن نضحك وراعي المواجع ما تمهدلها، وادعيك يالله تزينها ويالله تعين، والناس لابد ما ترجع لمدهلها، أهم شي ما يعود الشوق ولا الحنين، أو يفتح أبواب قلبي بعد قفلها، وينبشش عليها مر ساف السنين بأحداث قصة جميلة دمر أبطالها، واللي قراها وفسرها بعين الحزين قد ما يشوف اهتمام الناس واهمالها، واللي استغل المحبة بالدلع والونين ضيع من ايده كناز الأرض وأموالها، واليوم بين المواجع والندم والغبن نادم على كل غلطة قام بأعمالها، لو ضايف دونه العذال والحاسدين ما كان دمع الجليله ما هسس بلها، واليوم كل لها الله مثل ما العالمين، والناس يخسر ضماره من توحى لها، يا جاهلين الحقيقة كل شي بايبين، والصبر ما يوجعه له غير بذلها، والقوم تحلب متى ما عاد فيها فطين، ولا قد الشر صبح بد جهلها، لا ما في القوم كابه يا عما كل عين، لا حد يدور لعارف وعقالها، في وقت فيه المشاكل والفتن والضغط، والناس ما بين ظالمها وقتلها، جفت بحور المودة مثل دم الحسين، والورد ذابت غصنه بعد ميالها، وانهار حال الجليله من فراق الظالين، والدمع ما بيرجع على بلها، ما عاد ظنت فرصة للقى فتحين، والصبر من بعد ويلقدها وشلالها، والله وكيلي وهو حسبي على الظالمين، من ناس ماني موكلها على احوالها، من ناس ماني موكلها على احوالها. من كلمات الشاعر أبو مرسي المصعبي، أداء الفنان فتى البوادي، تسجيلات وادي أبراد.